بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر والقمر إذا تلاها تلاها والنهار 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 إذا جلاها والنهار والنهار إذا جلاها إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها يغشاها والسماء والسماء وما بناها والسماء وما دعا والسماء والسماء وما بناها وما بناها والأرض والأرض وما طحاها وما طحاها طحاها وما طحاها